جيتك اليوم يا بنيتي بديل الشوكولا، ما جيتش بيديا خاويين. شعاد نقول لك الوصفة اللي جيتك بها اليوم تقلاصي بيها 50 حبه نتاع صابلي، خير من البواطه اللي تشريها وتقلاصي لك même pas 10 حبات. الوصفة ناجحة 100%. شا نقول لك يا بنيتي، ادعي لنا ربي وديري لنا j'aime و commentaire شباب، ومرحبا بك الزينة تاعي. شوفوا البنات كيفاش جات ولا اروع. جيبي هنايا الشوكولا تاعك تاع الوجدان، عادي ندير حوالي 200 غرام تاع شوكولا، عادي ندوبها على نار متوسطه وبدون حمام مائي. شوفي راني نحرك، ما تحبسيش من التحريك، même pas البنات 5 دقائق وهي الشوكولا تاعك دابت، ما تحترق ما والو، نار متوسطه. وش عادي نقول لك، من بعد ما ندوب الشوكولا تاعي دوك تشوفوا الوصفة تاعنا كيفاش دايرة. يا بنيتي اليوم partager، كثرينا من ال partage. هاو ما نشوش بدعية في هذا العيد نشوغ الشوكولا. من بعد ما دابت الشوكولا تاعي عادي نجيب معكم السكر الناعم كاس، زيدي لهم زوج مغارف نتاع كاكاو كبار تكون نوعية تاعها شابه، وزيدي الكاس الثاني نتاع السكر الناعم ونص كاس نتاع ماء حامي، ماشي دافي، حامي. ايوه يا بنيتي دروك راني نخلط معاكم ونجيب دروك ال hachoir. دروك تبدا الوصفة ودروك تبدا الخدمة. جيبي ال hachoir تاعك، حطي هاد المكونات اللي خدمتيهم دروك اللي خلطتيهم، وانت من الاحسن لا عندك blender ديري blender، لا عندك bras mixeur ديري bras mixeur. ال hachoir تاعك يخدم مليح. شعاد نقولك، زدت معاكم الكاس الثالث تاع السكر الناعم، راني نخلط مليح مليح. شوفي يا بنيتي، وزدت معاكم مغرفه صغيرة تاع زبدة، راحت لي شوية من الفيديو، مغرفه تاع قهوة ماشي معمره، غير شوية زبدة باش تعطينا هذاك اللمعان. شوفوا البنات الوصفة خدمتها بردت لي، راه البرد. عادي نعطيكم الخدمة ولا l'astuce كيفاش الشوكولا تولي. شعادي نقول لكم، جيبي كاميله ديري فيها الماء دافي وحطي الوصفة تاعك. تقدري البنات تعاودي ديريها bain-marie وتعاود تولي الشوكولا كيما هي. شوفوا البنات الحبة الاولى غادي نعاود نقلاصيها معاكم غير باش نوريكم وتقولوا بلي مشي ناجحة، ناجحة 100%. وش غادي نقول لك، هذه الحبة الاولى، نروحوا للحبه الثانية. شوفوا البنات كيفاش راها الشوكولا ولا لا. شوفي يا بنيتي راها 35 في البواطه. بنيتي نخدموا الكاطو ولا نشرو الشوكولا ولا نشرو بدعية في هاد العيد. هنا غادي نقول لكم البنات، هاد الوصفة ناجحة 100%. partager الفيديو لصاحبتك حبيبتك، كاين اللي زعما تقول لك طول باش تنشف كيما نقولوا 5 سوايع 6 سوايع. اش عندي نقول لك تنشف، انا خليتها même pas ساعة ça y est تخلها بدات تنشف، خاطش عليها راه البرد. ايوا بنيتي دروك كلاصيت كاع الحلوة تاعي، وقلت لكم الوصفة هذه اللي جيتكم بها تخدم لكم 50 حبه وفايت نتاع حبه نتاع صابلي، تقلاصي بها كيما تبغي. ها انا بدات تنشف الحمد لله ولك الحمد. هنا باش نعاود نديرها في بوقاله، عاود درتها bain-marie.